السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. خوتي خواتاتي، اليوم درت هاد الحليوه وقلت نشاركها معكم، وصابلي عادي وبسيط، فندتهم في الجنجلان، وهادي درت ليها الكراميل، وهادي عمرتها بال fraise، ال confiture ديال ال fraise مصايبها راسي، وتنديرو في الفريكو، من تنبغي تنجبدو، تيبقى ديما من العام للعام تيبقى. crème caramel صيبته في الدار وبسيطة رخيصة هاد الحلوة، غير بجوج مكونات. عندي هنا جوج بيضات، كاس الزيت، كاس السنيده، نص كاس مايزينا ولا vanille، مايزينا نص كاس، وتتوجد بالزربه بالزربه بالخف. ودرت la vanille، زدت سكر حبيبات السنيده. دابا نخلطها مزيان بقات ينسجموا بيناتهم. هو راه درت مايزينا ولكن تقطع ليا الفيديو. دابا غنزيد ال force مايزينا، درت نص كاس ديال مايزينا، ودرت خمارة، ما درت جوج معلقه خميره الحلوة. تنبقى نجمعها بحال هكا تتجمع بالطحين. دابا نفرقها، غادي نزيد فيها الشوكولاط كوبيل الاخرى ديال هاد الساشيات، يجي زوين بنين، والاخرى خليتها بيضة. هاد الحليوه تتوجد بالخف ورخيصه، ما فيهش الزبدة. هذا عندي هنايا جنجلان محمر غير شي شوية مسخناه، وتندير الكويرات تنديرهم في البيض تنديرهم في الجنجلان، تنطبعهم بهاد الطابع هذا، تنبرك هكا مزيان تكون هذيك الحفيره، وعاد تنحيدوها تتجي هكا على هذا الشكل، وبسيطة تتجي زوينة. كل نص عجينه خرجت ليا طاوه واحدة. ودابا هذه البيضة غنديرها نيت في الجنجلان. المهم قضيت باللي عندي في الدار. دابا غنفندها في الجنجلان وغندير لها داك الطابع. هي دابا كلها طبعتها هكاك بداك الطابع، داك الطابع تيدير فيها حفيره، وتتجي لها الطريقة هكا بسيطة زوينة، تتجي مقرمشه، بالصحة والراحة.